علم الشريعة حافظ القرآن، أسد السياسة فارس الميدان، لأميرنا فضل من الرحمن. يحظى قيادة مسلمين صغيرهم وكبيرهم من أهل باكستان، لأميرنا فضل من الرحمن. وثقوا به علماؤنا وشيوخنا، نطقوا به في السر والإعلان، لأميرنا فضل من الرحمن. وهو الذي قهر العدو بحكمة وبصيرة من زمرة الشيطان. أحزاب فسق والفجور شعارها، حملت لواء الغرب والرومان. قد لقن الدرس الذي لم ينسه من هم جلب ثقافة الكفران، وأراد فرض ثقافة غربية ملعونة لوساوس الشيطان. فأذاقه الويلات رغم ألوفهم، صمدا أمام الفسق كالبنيان. وأعانه المنان نصر مؤزر لهزيمة الغدار والخوان. بشريعة الرحمن دوما يقتدي، يقضي بها في أرض باكستان. وبفضله لا يستطيع عدونا تشريع قانون لذي الطغيان. وبفضله حميت مدارسنا التي قد خصصت للدين والقرآن. وهو الذي قد أفضح الفتن التي قد دعمت بالغرب والقاديان. هي فتنة تسعى لنشر رذيلة في جيلنا الفتيات والفتيان. هي فتنة لسياسة ملعونة وأساسها بالكذب والبهتان. يا رب ساعد قائدا لمصيره، وحماه أهل الشر والطغيان. هو نجمنا من يهتدى بسياسة بين العيون وزمرة الشيطان. لا ولم يخدعه دجال أتى بكلامه المعسول كالظبان. علم الشريعة قارئ القرآن، أسد السياسة فارس الميدان، لأميرنا فضل من الرحمن.